السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم ايوب من مروكي في المغرب. مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غيكون فيديو زويون، غيكون فيديو خفيف ظريف. So ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على مجموعة من الحوايج، ومن بين هذه الحوايج غادي نهضر ان شاء الله على le seuil ديال l'ENCG، وغادي نهضر على ال présélection ديال l'ENCG، وغادي نهضر على اشنو دير في هذه المدة اللي vraiment قصيرة بزاف اللي بقات ليك على concours ديال l'ENCG، وغادي نهضر ليك على شي حوايج concernant concours ديال l'ENCG. تفرج معايا في هذا الفيديو حتى الاخر باش تعم الاستفادة ان شاء الله، وباش اي حاجة انت كتسول لي في ال privé راه كاينه في هذا الفيديو. فانت تفرج في هذا الفيديو، لقيتي داكشي اللي كتسول عليه تبارك الله، ما لقيتيش داكشي اللي كتسول عليه كنخلي لك انستغرام ديالي تحت، تقدر تواصل معايا في concernant اي حاجه. بطبيعة الحال الحاجة انا اللي عارفها عندها علاقة ب l'ENCG او عندها علاقة بشي حاجة اللي انا عندي بها احتكاك. So تقدر تسولني في الانستغرام ديالي وغادي نجاوبك ان شاء الله في اقرب وقت. Donc الا كنتي كتشوف الفيديو لاول مرة فكنقترح لك انك دير معك واحد abonné وتنضم لعائلة مروكي في المغرب، اللي لحد الان انا ما فهمتش كيفاش بنادم كيتفرج في الفيديو وربما بنادم كيدير like ولكن ما كيتابوناش. دي vraiment هي اللي كتسالي معايا. انا في كل فيديو كنحاول ما امكن انني نريقل هذا المشكل، ما بغاش يتريقل، ما عرفتش علاش. واش take it easy، بغا دير abonné مرحبا بك، الصاط راك بحال خويا ولا راك بحال اختي اللي كتشوف دابا في هذا الفيديو. اول حاجة غادي نقول لكم ان شاء الله في هذا الفيديو، ف le seuil كيف ما كان متوقع وكيف ما قلت لكم انا مرارا وتكرارا في chaque vidéo انه غيطيح. Donc انا في مرارا وتكرارا في chaque vidéo كنقول لكم بان les seuils هذا العام غادي يطيحوا ديال المدارس كاملين. فنحيدوا هاد المخدة حيت دابا خاصنا more action. So قلت لكم ان شاء الله بانه le seuil او les seuils ديال مختلف les écoles غيهبطوا ان شاء الله، ومن بين هاد les écoles l'ISCAE هبطات، l'ENSAM هبطات، l'ENCG هبطات. Donc ما تبقى من les écoles فمن المتوقع ايضا انه غادي يهبط. Donc مروكي في المغرب او ايوب فاش كيقول لك شي حاجة فتيق في الهضرة اللي كيقول لك، حيت vraiment هضره عن علم وهضره عن توقعات اللي vraiment مدروسه، ماشي توقعات فقط مغلوطه. Donc بلا ما نطول عليكم ان شاء الله في الهضرة بزاف، le seuil ديال l'ENCG بالنسبة للشعب ديال sciences maths ou économie ال seuil هو 12. بالنسبة ل sciences maths ou économie ال seuil راه ثابت، ولكن بالنسبة لل seuil ديال صحاب physique فال seuil هبط. Normalement ال seuil كيكون هو 14 ونص، فهاد العام هبط ال seuil ل 14 واقفه، وهادشي اللي خلى مجموعة من الناس اللي جايبين 14 فاصلة انهم يدخلوا في واحد الحالة ديال الشك. بزاف من ديال الناس اللي كانوا جايبين 14.20، 14.30، 14.10 في البديات ديال 14 قالوا لي: ايوب، انا راه ما جايبش ال seuil، واش كتوقع انه يهبط؟ كنقول لي: شوف صاحبي، تيق فيا، le seuil غادي يهبط، ولكن ما توقعش انه غيهبط بزاف. يعني ماشي بنادم صحاب 13، صحاب 12 يقولوا ايوا هبط. كنقول لكم vraiment صعيبة بزاف. Mais قلت لكم دابا اللي كيشوف فيديو جاب هاد الدفر vraiment غيكون ميقن على الهضرة اللي انا قلت لك. كنتي هضرتي معايا في انستغرام ولا كتدار بيني وبينك يعني واحد الحوار او واحد الهضره، ف vraiment غتاكد ان الهضرة اللي قلت لك على صواب. و ما بغيت والو، انا ما بغيت منك والو، انا بغيت منك غير دعم معايا، خلي شي دعيوه زوينة ولا شي خلي لي دعي معايا في خاطرك، ولا تكون كتصلي ولا شي حاجة دعي معايا. هادشي اللي باغي، محتاج اصلا الدعوات ديال بنادم vraiment، حيت فاش كنت انت كتعاون واحد الانسان او كتوصل ليه واحد المعلومة معينة وهو par exemple كيدعي معاك، علاش؟ حيتاش اول حاجة دخلتي لي لخاطرو، ثاني حاجة علاش؟ حيتاش درتي واحد الخير اللي vraiment زوين. وانا ما كنسميش هادشي خير، بالعكس كنسمي انني انا عارف واحد المعلومة او انا ميقن من واحد المعلومه، فالواجب علي انا فقط انني خاصني نبارطاجيها. Donc دخلتي ال bio ديال la chaîne فغتعرفني انا اش باغي نوصل لك من هادشي كامل. Le seuil ديال l'ENCG بالنسبة ل sciences maths وصحاب économie le seuil هو 12، و le seuil بالنسبة لصحاب physique هو 14. Donc هادشي concernant le seuil ديال l'ENCG. بالنسبة le seuil ديال ال médecine غيتلاح حتى الغدا، غدا شنو؟ غدا le 20، غيتلاح حتى الغدا le 20. Concernant l'ENCG، ال présélection راه تلاحت مع ال 11. شنو معنيت la présélection؟ يعني la liste ديال البنادم اللي تقبل انه يدوز ال concours. Donc بزاف من الناس كيقولوا لي، اولا بزاف ديال الناس غيقولوا لي فين غادي ندوزو ال concours، يعني ال concours فين غادي ندوزو؟ فال concours يا اخوان غادي دوزو في المدينة اولا في البلاصة فين ذاكرين لكم في ديك la liste ديال la présélection. Donc كيفاش؟ انا غنشرح لكم مزيان. غادي نرجعوا للمخده بعدا حيت دابا صافي سالت لاكشن، ودابا غنهضر معكم دابا face to face. Mais concernant ال plan ديال la liste présélection، présélection ملي كدار كيتلاحوا les listes ديال la présélection، et après فهاد la liste de présélection كيتعلن شكون اللي تقبل انه يدوز concours وشكون اللي لا. وهذيك la liste كتضمن كتشمل بنادم اللي تقبل انه يدوز concours، فكتكون سميتك انت. ضمن المقبولين باش انهم يدوزوا ال concours، وكتكون حداها البلاصة فين غدوز ال concours. donc حيت شحال من واحد قال لي واش ايوب واش كاملين كندوزو في ENCG سطات؟ في الجواب لا، كاين اللي كيدوز في سطات، كاين اللي كيدوز في كازا، كاين اللي كيدوز في وجده. كل واحد كيدوز على حساب البلاصة اللي قريبه ليه شويه. غتقول لي سطات واش قريبه لكازا؟ ما قريباش لكازا، ولكن حنا الناس اللي كانوا ساكنين في الولفان، الحي الحسني، الجويهات وفي كازا، صيفطوهم يدوزوا في 16. So داكشي على حساب بحال قلتي العمالة ولا الاقليم ولا انت فين ساكن، كيصيفطوك بلاصة اللي هي تابعه لها. Donc هادشي concernant البلاصة فين انت غدوز concours. بزاف منكم كيسولني على ايوب شحال خاصني نجاوب من question في ال concours باش نجيب l'ENCG. كاين اللي كيسولني باش نجيب l'ENCG، وكاين اللي كيسولني باش نجيب mon premier choix. Donc هنا كاين فرق، وهاد ال question هادي ان شاء الله ما غاديش نجاوب عليها حتى ل demain ان شاء الله. غدا ان شاء الله كاين فيديو في العشيه، يعني في الوقيته المعوده 8 وربع. هذا الفيديو ما قدرتش نديرو مع 8 وربع غير حيت vraiment كنت مستريسي مع شحال من plan وكنت خارج والى اخره، ما قدرتش انني نوصل مع 8 وربع ونلوحو. Anyway، اهم حاجة انني نوصل لكم المعلومه، واهم حاجة انكم vraiment تستافدوا ديال بصح. Mais هادشي ديال 8 وربع كيعلمك انك تكون discipliné ديال بصح في هادشي ديال اليوتيوب بالرجوله. So داكشي علاش خاصكم كاملين انكم ديروا abonner. علاش؟ باش الا طلبتي لي شي حاجة في les commentaires نوصلها لك او نوجد لك انت الاول. Okay، so هادشي في خاطر الناس اللي قالوا لي في داك الفيديو concours médecine انت كتحبط لي الشباب. كاينه، متفق معاك. انت فاش غادي تدخل par exemple l'ENCG، حنا نفترضوا انت تقبلتي في l'ENCG وداكشي كامل والحياة حلوة وكلشي بخير، فعندك تفكر مع راسك انك هنا ساليتي من العذاب. انا خاصك تفكر انه انت ساليتي واحد step من حياتك او ساليتي واحد l'étape من حياتك. Donc انا ما بغيتش نخلعك ونقول لك بان الحياة مورا الباك صعيبة والى اخره، mais بالعكس ما غنقولش ان الحياة مورا الباك صعيبه، غير هو l'entourage ديالك كيتبدل. فانا غادي نشرح لك علاش. فانت par exemple فاش كتكون كتقرا في الباك مثلا، كتكون كتقرا في ال lycée، كيكون عندك واحد القسم ديالك 30 واحد، 40 واحد، 20 واحد، 50 واحد، donc عدد ديال قليل، وكتكون انت كتعرف كلشي، كتضحك مع كلشي، يعني عندك علاقة مع كلشي. فانت فاش كتطلع l'entourage، سواء l'ENCG، la fac، ال médecine، اي حاجه، ف vraiment كيتبدل عليك l'entourage ديال بصح. خاص كيولي بزز منك انك تعاشر مع بنادم واخا انت ما حاملوش، واخا ما باغيش تعاشر معاه، وكيكون vraiment amphi اولا كتكون salle كبيرة بزاف فيها 500 واحد، 400 واحد، يعني vraiment صعيب بزاف انك t'intégrer مع كلشي. Donc هنا vraiment كتشتاق لدوك ال vibes ديال lycée. اما في مسالة القراية فكنشوف ان القراية في ال supérieur هي صعب من ال lycée، ولكن انت فاش كتكون في عمرك 20 عام ولا 21 عام راه ماشي عندك نفس الجهد ديالو انت عندك 16 عام ولا 17 عام. فراه vraiment انت كتكبر وديك العقل ديالك كي développa، كتولي كت mémoriser بزاف ديال الحوايج دغيا، donc ما كيبقاش عندك داك المشكل اللي vraiment كبير ديال بصح ديال انك في الحفاظه وكتبقى ت mémoriser الحاجه. انا هضرت لكم غير نبدا على الحياة مورا البكالوريا، وان شاء الله ما بغيتش هذا الفيديو ندير فيه غير دقيقة ولا دقيقة ونص. Le seuil ديال l'ENCG شحال؟ 14؟ اه. بغيت الفيديو نديرو spontané، بغيت نهضر معاكم، بغيت الحاجة اللي عارفه نبارطاجيها معاكم. ما عزيزش عليا كثرة البروتوكول ونبقى ندير لكم بزاف ديال الاشاويش وبزاف ديال ال effets وداكشي. كنبغي الحاجة اللي في قلبي نخرجها، والحاجة اللي في عقلي نقولها، والحاجة اللي انا عارف وممكن ان بنادم يستافد منها، ف why not؟ Donc هادشي علاش انا درت لكم هاد الفيديو، وهادشي علاش بغيتك انك تبارطاجي هاد الفيديو مع الدراري صحابكم اللي كيتسناو في le seuil ديال l'ENCG او لا كيتسناو في le seuil ديال l'ENCG زعما وهما باغيين يدخلوا l'ENCG والى اخره. الا ما كانوش هاد صحابك فحاجه وحده غديرها، دعا معايا صافي. انا محتاج فقط الدعوة ديالك، بغيتك خويا تدعي معايا في حياتي، خاصني اللي يدعي معايا ديال بصح، هادشي اللي باغي انا. Donc تلاقاو في فيديو جديد، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم في هاد الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do.